السلام عليكم ورحمة الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. مجددا بنرحب فيكم في محاضرة جديدة من محاضرات مساق التأثير والتركيب الصوتي. إن شاء الله تعالى اليوم راح نبدأ في فصل جديد Chapter number 5 نحكي فيه عن Sound Effect Creation أو إنشاء المؤثرات الصوتية. راح نبدأ بإذن الله في الدرس الأول عن بعض الاتجاهات أو المدارس في مجال Sound Effect Design. بداية لو إحنا بدنا نيجي نحكي عن يعني شو بنقصد في موضوع Schools or Approaches. الأبروتش نقول الاتجاه أو الشكل أو الطريقة اللي تعمل فيها أو بيعمل فيها شيء محدد. ففي مجال الساوند إفكت بشكل عام كتير في طرق لإنتاج الساوند إفكت، طبعا من ناحية الآن أنا بحكي من ناحية فلسفية، واللي بينعكس في النهاية على عملية الإنتاج والمونتاج نفسه. في عندنا 9 اتجاهات أو توجهات لهذا العمل. مثلا بدنا نحكي في أول مدرسة أو أول أبروتش اللي هو بنسميه الرياليزم سكول، المدرسة الواقعية. ومن مسمى هذه المدرسة، فلسفة هذه المدرسة بتعتمد بشكل أساسي، بتركز بشكل أساسي على محاكاة أصوات واقعية جدا، real world sound. يعني لما يكون في عندي مشهد فقط بيكون في هذا المشهد الأصوات الواقعية اللي لو كان هذا المشهد حقيقي أو واقعي هي الأصوات اللي سيتم سماعها. ما بيكون في إضافات وما بيكون في مؤثرات تضخم أو إضافية على هذا المشهد، سوى الأصوات الواقعية اللي ممكن تحدث وتتطابق مع ما يحدث في العالم الحقيقي. فالفلسفي focuses on accurately replicating real world، استبدال أو محاكاة الواقع real world sound to make them appear natural، بشكل طبيعي جدا، and identical to actual occurrences، يعني تبدو كما هي في الواقع بشكل دقيق جدا. استخدامات هذا الابروتش الرياليزم سكول في الأفلام الوثائقية وفي الدراما اللي بدها توحي بالواقعية، تعطيني إحساس بالواقعية، بيستخدموا هذا الأبروتش. طبعا لما يجوا يستخدموا هذا الأبروتش حيكون لهم بعض التكنيكس أو التقنيات اللي راح يستخدموها. التكنيكس الأكثر شيوعا في الرياليزم سكول هي إنهم يسجلوا الأصوات in location أو on location، يعني أثناء اللي هو التمثيل بيسجلوا برضو الأصوات اللي بتصدر من البيئة ومن الأشخاص ومن الأدوات اللي بيستخدموها. في بعض الأحيان ممكن يستخدموا بعض مكتبات الصوت الواقعية. وهنا في عندنا مثال على هذا الكلام، مشهد من فيلم اسمه Saving Private Ryan Omaha Beach Scene. هذا السين الآن راح نشوفه. السين هذا أو المشهد هذا بيعبر بشكل أساسي عن المدرسة الواقعية أو الرياليزم أبروتش. نشوف صوت البحر بدون موسيقى بدون مؤثرات. الأدوات، البيوكل اللي بيشرب، نفس الأصوات الواقعية. لاحظوا ما في أي صوت إضافي على المشهد. طيب جرب.
هذا أثناء الحرب. لحتى الآن ما في أي إضافة أو أي أصوات غير واقعية. طبعا هذه المشاهد اللي بهذا الشكل، والرابط أنا موجود عندكم في البرزنتيشن بحيث أنتوا تقدروا تشوفوا المشهد، بتعطي إحساس بالواقعية فقط بدون أي مؤثرات ينقلها إلى الكاتب أو عفوا المخرج. لا، المؤثرات أو المشاعر أنت بتأخذها من المشهد بشكل مباشر. طيب، المدرسة الثانية أو الأبروتش الثاني اللي هي الإكسبيرمنتال سكول أو المدرسة التجريبية. فلسفتها بتركز بشكل أساسي على إنتاج أصوات مبتكرة innovative sounds، وأصوات كمان غير مألوفة unconventional. طبعا كيف بيتم يعني إصدار أو إنتاج هاي الأصوات؟ باستخدام تقنيات رقمية، يعني باستخدام برامج التأليف الموسيقي الرقمي، أو باستخدام أدوات مش أدوات من جنس العمل اللي إحنا بنقوم فيه، مش أدوات تقليدية بتحاكي العمل اللي إحنا بنقوم فيه. تطبيقاتها بشكل أساسي في الأفلام كتير. إحنا الأفلام اللي يعني نقول الفنية كتير بنشوف مؤثرات صوتية من نفس الأبروتش هذا. في ألعاب الفيديو كمان كتير تستخدم هذه الأصوات، وفي الإعلانات بنستخدم أيضا الإكسبيرمنتال سكول. طيب، من ضمن الكلام اللي إحنا حكيناه يعني اتطرقنا لجزئية التكنيكس. شو التقنيات اللي هم بيستخدموها؟ بيمزجوا بين أصوات طبيعية وأصوات مصطنعة، بيتلاعبوا بالأصوات حتى الأصوات المسجلة من الواقع بيتلاعبوا فيها. في عنا هنا مشهد برضو بيعطي يعني أو بناخده كمثال للإكسبيرمنتال سكول، وكتير المشاهد في هذا المجال زي ما قلنا حتى في الألعاب الإلكترونية تقريبا يعني جزء كبير منها يقع في مؤثرات الصوتية تحت الإكسبيرمنتال سكول. عندنا هذا المشهد، صوت واقعي مع موسيقى خلفية مع أصوات ما لهاش دخل في يعني نقول كتفكير بشكل أساسي ما لها دخل في المشهد. لاحظوا هنا مثلا كتابته بالقلم ما جاب لي إلها صوت، لكن آثر إنه يقدم الأصوات الموسيقية أكثر. طيب، نروح للمدرسة الثالثة أو الأبروتش الثالث، Expressionism School أو المدرسة التعبيرية. الفلسفة تاعت هذه المدرسة بشكل أساسي بتركز على إثارة المشاعر، تركز على المشاعر أو إثارة مشاعر المشاهدين والجمهور من خلال إنه الصوت يكون تم تصميمه
إنه يعكس الحالة النفسية، مش البيئة الواقعية، لا، الحالة النفسية أو المزاجية لشخصية اللي هو الأكتور، الممثل أو الكاركتر اللي في هذا المشهد. طيب، لإيش بنستخدمها اللي هي المدرسة التعبيرية، أو متى بيتم استخدامها؟ تستخدم في أفلام الرعب، في أفلام الخيال العلمي، وفي كمان الدراما النفسية. بيستخدموا فيها تقنيات صوتية، مثلا أصوات مشوهة، اتعدلت يعني بشكل مشوه شوية، أصوات متقطعة تعكس حالة نفسية مضطربة، مثلا أصوات تردداتها منخفضة بحيث تعمل توتر، أو تعطي اللي هو نقول to build tension، تعطي توتر عند المشاهد. من المشاهد اللي راح نحكي فيها وبتعكس هذه الحالة هو مشهد باثروم دانس سين في فيلم جوكر 2019. نشوف هذا المشهد. في هذا المشهد تم استخدام أصوات ونغمات غريبة بترددات منخفضة بحيث تعكس حالة نفسية مضطربة عند الكاركتر اللي موجود في هذا المشهد. ننتقل للأبروتش الرابع، فيوتشرزم سكول أو المدرسة المستقبلية. فلسفة هذه المدرسة تحاكي ابتكار أصوات، أو عفوا يعني تبتكر أصوات تحاكي المستقبل. التكنولوجيا المتقدمة بتركز بشكل أساسي على أصوات الميكانيكية، الأصوات الإلكترونية، النغمات المنبعثة من الآلات والأجهزة والمعدات. ليش؟ أنها بتحكي عن مستقبل، عن تكنولوجيا. تطبيقاتها أفلام الخيال العلمي، وبرضو ألعاب الفيديو الفيوتشرستيك المستقبلية بشكل أساسي. طيب، إيش التقنيات المستخدمة؟ بشكل كامل بنستخدم الأصوات الرقمية اللي تم توليدها بشكل رقمي من خلال برامج توليد الأصوات أو المؤثرات، زي مثلا برنامج الماكس MSP. طيب، نشوف مثال على هذا الأبروتش من فيلم ترون.
يعني لاحظوا حتى أصوات التصادمات أصوات تكنولوجية، أصوات كهرباء، أصوات يعني آلات إلكترونية ميكانيكية، شورت كهربي، أمور كلها في المستقبل أو في يعني بتعبر عن المستقبل أو عن التكنولوجيا. ننتقل للأبروتش الخامس اللي هو السيمبوليزم سكول أو المدرسة الرمزية. فلسفة هذه المدرسة تعتمد بشكل أساسي على استخدام الأصوات كرموز تحمل معاني أو إشارات مباشرة أو غير مباشرة، معاني عميقة تتجاوز الشيء الظاهر. فمثلا ممكن أنا في مشهد لشخص أعطي صوت تنفس الشخص بحيث يوحي بالهدوء، إنه ما في حد موجود في المكان والمكان هادئ جدا. فالتنفس في الأساس هو يعطي مثلا نقول انطباع بالحياة، لكن أنا ممكن أعطي هنا أرمز في للهدوء اللي موجود في هذه البيئة. ممكن مثلا زي ما حنشوف الآن في المشهد عجلة أو دراجة بتمشي على الأرض بيكون صوتها عالي بيوحي بالحركة بالطمأنينة، بعدين بتمشي على سجاد بينخفض صوتها، فأنا هنا بدي أوحي بالترقب إنه أنا ممكن أكون رايح لشيء شوية مجهول. تطبيقات هاي المدرسة أو استخداماتها في أفلام فنية أو الأفلام اللي فيها رسائل خفية، يعني بدها المشاهد شوية يكون مركز ومشغل عقله في فهم هاي المؤثرات. من خلالها بيتم دمج الأصوات الطبيعية بطريقة بتحمل إشارات رمزية، زي ما قلنا مثلا أصوات العواصف نفترض لو كانت موجودة نرمز فيها لصراع، هي الصراع بيكون عراك إما بأيدي أو بأسلحة، فما بيجيبش أصوات هذه الأيدي والأسلحة، لا بنجيب أصوات العواصف عشان نرمز للصراع الموجود في هذا المشهد. نشوف مشهد داني بايك The Shining. وبدنا نرجع نحلل هذا المشهد بشكل بسيط. تغير يعني انتقال الصوت بشكل رمزي بين صوت هادئ صوت العجلات اللي على السجاد لصوت حاد ومزعج لما انتقلت للأرضية الخشبية. هذا التغير الرمزي في الأصوات بده يعبر عن التحول بين الأمان والخطر الوشيك، في أجواء غامضة أجواء مقلقة، فيش اعتماد على حوار قطعا في هذا المشهد. فبالتالي هنا المؤثرات أو الأصوات المسجلة بدها تعطي مجازا توتر نفسي أو تهديدات داخل بيئة الفندق هذا. ننتقل للأبروتش رقم 6 واللي هو بنسميه دايجيتك دريفن سكول ديزاين. طبعا
احنا قبل هيك شرحنا الدايجيتك والنون دايجيتك، وممكن ترجعوا لهم في المحاضرات في بداية المقرر. هذه المدرسة بشكل أساسي بتركز على إنشاء أصوات بتتعلق بالناريتيف اللي داخل، أو السرد اللي داخل الفيديو، يعني تتعلق بمحتوى الفيديو بشكل مباشر. بتعطي مستوى من الواقعية، مستوى من الرياليزم والإميرشن، يعني نكون واحد مغمور أو كأنه عايش داخل هذا الفيديو، لأنه معطين الأصوات الواقعية اللي موجودة داخل الفيديو بشكل كامل. برضو الأصوات بده يكون فيها ميزة إنه قابلة للإدراك، يعني بدهاش تفكير كتير عشان الواحد يدرك إيش هو هذا الصوت. مثلا ممكن يعني من استخداماتها في داخل المشاهد اللي فيها أصوات بتنبعث من داخل هذا العالم اللي احنا مصورين فيه، زي خطوات أقدام مثلا، ضوضاء محيط حوالين الكاركترز أو الأشخاص. تستخدم في الأفلام الواقعية، في أفلام الإثارة. من التقنيات طبعا المستخدمة فيها موضوع مثلا تركيب أصوات طبيعية، استخدام الريفيرب، وبرضو شرحنا الريفيرب بشكل مفصل. كمان بعض الأصوات اللي ما تم تصميمها، غير المصطنعة اللي موجودة في البيئة. نشوف مثال. Hey, Coop. Can we stop the spinning? Why? Because we're close enough to see it now. All right. Thanks. There, that's it. That's the wormhole. You say it, don't spray it, huh? It's a sphere. Well, of course it is. What, you thought it would just be a hole. No, it's just that all the illustrations I've ever seen, The illustrations. I'm going to show you how it works. So they say you want to go from here to there. But it's too far, right? Mm-hmm. So a wormhole bends space like this, so you can take a shortcut through a higher dimension. Okay, so to show that, they've turned three-dimensional space into two dimensions, which turns a wormhole into two dimensions. A circle. What's a circle in three dimensions? sphere. Exactly. A spherical hole. But who put it there? Who do we have to thank? I'm not thanking anybody until we get out of here in one piece, Ron. بنلاحظ في هذا المشهد كل اللي سمعناه أصوات من المشهد نفسه، بدون أي موسيقى، بدون أي مؤثرات، بدون أي إضافات. وهذا هو اللي بنسميه الدايجيتك. المدرسة التالية اللي هي المينيماليستيك سكول، ومينيمال جاي من مينيمم، يعني المدرسة اللي بتستخدم الحد الأقل من الأصوات أو المؤثرات الصوتية. بتركز على البساطة، على إزالة الضوضاء الصوتية غير الضرورية. أي شغلة غير ضرورية ما بتضيفها، لا كان موسيقى ولا كان أي مؤثرات إضافية. فقط بدها يعني التأثير الأكبر تأخذه من خلال المشهد نفسه، مش من خلال الموسيقى ولا من خلال الSFX، بس من خلال الفيديو نفسه. تطبيقاتها طبعا بتستخدم في الأفلام اللي بدها تعطي شعور هادئ، جو تأملي مثلا، مشاهد عزلة، توتر هادئ. أيضا هذه كلها تستخدم المينيماليستيك سكول. من التقنيات زي ما حكينا إنه إحنا نركز على المساحة السلبية، قوة الأشياء التي لا تسمع. المساحة السلبية إذا كنا بنرجع فيها في التصميم اللي هي الوايت سبيس، هنا أيضا في الصوت موجود مساحة سلبية، لأن أنا بترك المشهد بدون صوت بحيث إنه إحنا نعطي مجال إنه يتم فهم المشهد بشكل مختلف دون استخدام المؤثرات الصوتية للتأثير على العاطفة. نشوف هذا المثال.
طيب لو بدنا نعلق على هذا المشهد، مشهد بسيط مرتبط بشخصية رئيسية موجودة في غابة، بده يركز على عزلة، محيط طبيعي، في استخدام لأصوات طبيعية، أصوات رياح بدون حوار. وهذا اللي بنسميه الفلسفة المينيماليستيك، من خلال التركيز على زي ما حكينا اللي هو التفاصيل البصرية، الأصوات البسيطة، بحيث إنه إحنا نعطي انطباع أو شعور بالانفصال عن بيئة معينة أو بمثلا تحدي. الفلسفة الأخيرة راح نتكلم عنها واللي هي الهيستوريكال سكول. هيستوريكال سكول مدرسة يعني الإشي التصميم الصوت التاريخي، تمام. فلسفتها بشكل أساسي بتركز على إعادة إنتاج الأصوات اللي بتعكس فترة زمنية أو حقبة زمنية قديمة خاصة بالقصة. طبعا فيها تأكيد بشكل كبير جدا على الواقعية، لكن هذه الأصوات أصوات أدوات أو أصوات بنقول بيئات تعبر عن الماضي، وغالبا متعلقة بالأدوات اللي مستخدمة في الماضي. تستخدم طبعا في الدراما التاريخية للدلالة على حقبة زمنية معينة، بحيث انه الصوت هو اللي بده يعطيني او يغمر لي المشاهد في حقبة سابقة او حقبة زمنية سابقة. طبعا التقنيات اللي مستخدمة هنا إعادة إنتاج الأصوات، وممكن تسجيل الأصوات من الأدوات، يعني إعادة إنتاج الأدوات القديمة وتسجيل الأصوات منها، بحيث أنه تدل على الحقبة زي ما قلنا التاريخية القديمة. وطبعا أثناء بحثي على أمثلة على هذه المدرسة، فتقريبا أغلب المشاهد اللي بتدل على هذه الحقب الزمنية القديمة بتتحدث عن معارك، بتتحدث عن استخدام أدوات حربية. فخلينا نشوف المشهد. Please forgive. Too many mind. Too many mind? Hi. Mind the sword. Mind the people watch. Mind the enemy. Too many mind. No mind. No mind. بنلاحظ في هذا المشهد الموسيقى المستخدمة موسيقى تعبر عن تاريخ قديم، الأدوات المستخدمة تاريخ قديم، حتى الأصوات المسجلة مش معمولة كأنها بأعلى جودة وبأدوات يعني حديثة جدا، يعني معالجة الصوت أيضا وتسجيله كأنها بيئة قديمة. لا شك انه في عندنا في بعض الافلام او في اغلب الافلام بيحاولوا في يعني يختاروا مش ابروتش للفيلم بشكل كامل، ممكن يكون الابروتش خاص بالمشهد، يعني هذا المشهد يتبع هذه المدرسة، ومشهد ثاني يتبع مدرسة ثانية، مشهد ثالث مدرسة ثالثة. فممكن في الفيلم الواحد يكون فيه هجين أو خليط ما بين المدارس اللي احنا تحدثنا عنها. وفي مدارس أخرى يعني لو احنا بدنا نبحث راح نلاقي فيه كمان يمكن 4 أو 5 مدارس متنوعة. القصد انه مش هذه هي 8، لكن من خلال الابروتشز 8 بس حاولنا نسلط الضوء على الفلسفة في اللي هو الساوند إفكت ديزاين. في المحاضرات الجاية إن شاء الله راح نحاول ننتج إحنا باستخدام أوديشن وبرمجيات مختلفة بعض المؤثرات الصوتية المتقدمة. يعطيكم العافية.